الاخوان السلام عليكم. نهار مبروك كيف العاده، كيحييكم اخوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر. في الموضوع ديال اليوم غادي نشوفوا واحد المقطع ديال واحد الفيديو ديال عبد المجيد تبون اللي غيذكرنا بواحد الحادث اللي كان وقع قبل، اللي هو الحرائق ديال المنطقه ديال نسميوها منطقه القبائل، اللي هي جمهوريه القبائل المحتله، اللي لما كانت شعلات ديك الحرائق تهموا المغرب، دخلوا المغرب في حاجه اللي ما عنده بها حتى علاقه. المغرب قدم او عطى اقتراح باش انه يصيفط الطائرات ديالو، اللي هي الطائرات ديال كندا اير، اللي هي خاصه باطفاء الحرائق. المغرب عنده منها 5 وزاد طلب وحدين اخرين، طلب 2، وكاين هناك طلبيات اخرى. المغرب اللي كتعتبر بطبيعه الحال اقل شساعه بكثير من الجزائر، وعنده مساحات غابويه اقل بكثير من الغابه، هي اللي كتكون معرضه للحرائق اكثر، وعنده مساحات غابويه اقل بكثير من الجزائر. ومع ذلك المغرب عنده هاد الطائرات. غنشوفوا هذا الفيديو هذا وغادي نكملوا عاد نشرحوا هاد الحيتيات هذو. شوفوا معايا الفيديو ونكملوا. نتمنى اذا كان ممكن ديروا لنا عرض على الطائرات لاطفاء النيران. firefighting. Si on peut avoir une offre concernant c'est très urgent مستعجل جدا. يكون عندنا عرض une offre pour des canadairs, des avions pour éteindre les incendies. Ah oui, Oui. ça c'est très important bien sûr. Si vous avez des avions disponibles actuellement, on peut acheter tout de suite. Sinon au moins on peut louer. نفضل احنا طائرات اللي يعني متعودة على إطفاء الحرائق. والسوى التي بتستخدم في كاليفورنيا وفي أماكن كثيرة، وبالأخص طائرات اللي تستعمل مياه البحر، مش ماريتيم، مش مياه العذبة. فعلا. دابا هذا الفيديو هذا تبون شفناه كيخاطب هذا العميل الامريكي، كيقول لي اذا كانت متوفره لديكم طائرات لمكافحه الحرائق فنحن مستعدون لشرائها فورا. هاد المساله هذه الا شفناها سطحيا شنو تقدر تقول انت اخر مواطن؟ تقول نعم هذه في اطار انه بغى يقدم البلاد ديالو، بغى يخدمها، بغى مزيان، حنا ما قلناش لا. ولكن الا شفنا الموضوع وقرينا الابعاد وقرينا الدلالات ديالو وقرينا بين السطور غنلقاو حوايج اخرين. هذا فقط استعراض للعضلات، هذا فقط استعراض للعضلات. غادي نقول لك علاش. لانه فعلا دولة اللي كتهتم بالامن والسلامه ديال البلاد، ديال الارض اللي كتحكمها او ديال المواطنين ديالها، هادشي ما كديروش امام الكاميرات غير تسنى تيجي عندك هاد العامل عاد تقولها ليه. راه كتعطي الامر ديالك للوزاره المعنيه، هادشي ما كيدخلش فيه الرئيس بهاد الطريقه هادي، ولا ملك ولا شنو كاين، ماشي هو اللي كيدخل فيه. بل الا بغيتي تدخل شنو كدير؟ كتشوف ان الدوله فيها خصاص وكتعطي الامر ديالك للوزير المكلف. يعني ما عندكمش وزاره معنيه، ما عندكمش وزير، هذاك الوزير ما فراسوش انك تشعل العافيه، ما فراسوش ان ملي كتشعل العافيه راه خصها طائرات لاطفاء الحرائق، ما فراسوش انه هذا الموضوع دابا وقع تقريبا هذه عام باش شعلت هذه الحرائق، وما فراسكش باللي انه كان خصكم مباشره بعد الحرائق يعني تدخلوا وتصلحوا المنظومه ديالكم ديال الاطفاء. دابا تا جا عندكم هذا السيد بارازار تبان لك دايز فلان بحال كطلب منه شي حاجه اللي هي ثانويه، بحال كطلب منه شي حاجه اللي ما عندها حتى شي اهميه بالنسبه للبلاد، شي حاجه كانت ولا ما كانتش. في حين اننا كنهضروا على الانقاذ والاطفاء ديال الحرائق راه من الاولويات ديال البلاد، السلامه ديال البلاد، لانه واخا دير اللي درتي ولا عندك خطر ديال الحرائق راه هي كارثه. المنطقه ديال القبائل بحكم الشساعه ديال الغابات اللي فيها فهي معرضه باستمرار للحرائق. ودابا حنا على ابواب فصل الصيف، اصلا كاين الان واحد الموجه ديال الحر اللي هي خطيره جدا. انت دابا يلاه غتقول بيعوا لينا. وما نسيتيش واحد القضيه اللي هي مهمه، الطائرات ما فراسكش بلي ما كيتشروش بهذه الطريقه هذه. الطائرات راه الشركات كيكون عندها طلبيات منذ سنوات، راه كاين اللي 4 سنين، كاين اللي 5 سنين، كاين اللي 6 سنين ومازال كيتسنى. يعني هذا الشخص هذا اللي هضر معاك شفتي انه ما عطاكش جواب اللي هو مقنع وحازم. يعني علاش ما بغاش يحرجك؟ كيقول لك انا كيهضر معايا رئيس ديال واحد الدوله وامام الكاميرات وغنبدا نفضح فيه، نبدا نفرش فيه، نبدا نقول ليه فراسك باللي الامور ما كتطلبش بالطريقه، ما نقدرش نقولها ليه. اذا غنحاول ندير راسي بحال واخا ماشي مشكل وندوز الامر. وانا غنقول لكم عقلوا مزيان امتى هاد الطائرات اللي كانوا غيداروا. هذه غير بروباغندا اعلاميه زعما ان المغرب ما كنحتاجوهش،
ان المغرب ما عندنا ما نديرو به، ان المغرب واخا تشعل الحرائق حنا محتاجينش. هذا راه تصور مع الحرائق ما فيها الناس. والمغرب عمل بحسن الجوار، عمل بالشهامه وعمل بالاصل ديالو. قال له شوف حنا الطائرات ديالنا نساو الخلاف ديالنا جانبا، راه انا كنهضروا على مساله انسانيه. راه الناس كتموت، راه عائلات كتشرد، راه بيوت كتحرق، راه ثروه غابويه كتمشي، راه بلاد كتدمر. خلي الخلاف اللي بيناتنا، الخلاف راه بيناتنا حنا بشر، اما الحياه ديال الانسان اولى واهم. هذه كتبقى بوحدها ما عندهاش علاقه بالخلافات اللي بيناتنا. ومع ذلك تاع الناس هو رفضوا. اش قال لك؟ قال لك المغرب بغى يتقرب، النظام المخزن بغى يتقرب من الجزائر. لا حول ولا قوه الا بالله. المغرب بغى يتقدم، انتم شاعل فيكم العافيه، وقدم يعني اقتراح الواجب اللي كتفرضوا الاخلاق الاسلاميه وكتفرضوا الشعائر او الصفات ديال المسلم الحق، الشروط ديال الدين الحنيف ديالنا حنا، تعامل بها المغرب يعني مع بلد جار مسلم. قدم المساعده بدون ما يفكر، قال ان الطائرات واقفه وجاهزه على أهبة واستعداد باش انها تطير في خلال ساعتين تكون كتطفي الحرائق ديالها. ما جاوبتوش المغرب، ما جاوبتوش. وكيظنوا دابا هما انهم ما داروش حاجه. راك تصور كيفتخروا بها، راه تيقول لك ها حرقنا المغرب ما تسوقناش ليه ياك. راه كنظن الله سبحانه وتعالى اللي حرقكم، احنا ما حرقتوش المغرب. المغرب ما قدروش تحرقوه، لانه المغرب ماشي جا كيسعى، المغرب ما جاش كيستجدي. المغرب جا بغى يدير واحد الحاجه اللي كيفرض عليه حسن الجوار وكتفرض عليه التعاليم ديال الدين الحنيف ديالنا. ان هادشي اللي دار المغرب. ومع ذلك تحرقوا الناس، ماتوا الناس، خرجوا اتهامات باطله، شردوا الناس، وقعت مشاكل خطيره جدا. وهذا الشيء لم يحرك ساكنا تبون، ما دار حتى شي حاجه، خلى الامور دازت صافي. طفوا الحرائق بالطرق التقليديه. وكيقول لك راه نظرا للمساحات الشاسعه، راه خرجوا اكدوا قال لك عندنا مساحات شاسعه ما قدرناش نتغلبوا عليها. وما قدرش يمشي يعطي يدير طلبيه ديال الطائرات. وفي الاخر تيقول لهم كان نكريو دوله بالشاسعه اللي عندكم نتوما وعندها غابات بهذا الشكل وتمشيو تكريو طائرات. كيفاش غتكريها؟ هذا هو السؤال. كيفاش غتكريها؟ غتكريها تيشعل عندك الحرائق ولا شنو؟ ولا تكريها والحرائق بقى ما شعلش؟ هذه اللي ما فهمتش انايا. كيفاش غتكريها وامتى غتكريها؟ راه فراسك انا قلتي واحد الامر اللي هو جد مضحك. غيضحكوا عليك الناس، غيضحكوا عليك الناس. دابا هو راه ما قدرش يقول زعما شي حاجه، قال لك اودي راه نخلصوا زعما الفلوس عندنا. لا حنا راه عارفين عندكم الفلوس، عارفين. ها هو الدليل، هو البوليزاريو. تصور طائرات ما كانوش عندكم شعلت فيكم العافيه وما عاودتوش شريتوهم تماطلا منكم. وفي حين ان البوليزاريو باش تسلح والعتاد والمال وداك الشيء كامل عندكم ليه الفلوس، ما كاين حتى شي اشكال، الفلوس موجوده نعطيوهم حنا، ما كاين حتى شي اشكال البوليزاريو. ولكن بالنسبه للاولويه اللي خصنا نعطيوها للمواطن الجزائري ونعطيوها للارض ديالنا ونعطيوها للسلامه ديالنا، لا هذاك الشيء ما عندكم فيه حتى شي سوق، نتوما ما مسوقينش ليه، ما فيقينش ليه من النعاس. نتوما فقط تمولوا الجزائر وتمولوا عفوا البوليزاريو وتمولوا الارهاب وتمولوا فاغنر، هادشي تمولوا ما كاين حتى شي اشكال. واسمع باش كيبان لك ان الانسان ما مطالعش تيقول لي هاد الطائرات هذه لاطفاء النيران بشكل مستعجل كنادير، بعدا راه قال الاسم ديالها، عرف سميتها كنادير. ولكن المضحك في الامر سمع اش قال لك طائرات اللي كتستعمل مياه البحر مش المياه العذبه. هذا واش عنده شي جرام ولا ديال العقل ولا ما عندوش؟ هذا الرئيس الاخوان عرفتوا شكون هو اللي كان كيهضر؟ تكونوا ما عارفينش، لان راه بلي شي ولا غريب، حيت الدنيا ديال الله اعلم اللي ما خرج منها ما خرج من عقيبه. باش هذا سيدي راه سميتو رئيس ديال الجمهوريه. طائرات اللي تستعمل المياه ديال البحر مش المياه العذبه. على واش عارف الطائرات كيفاش تخدم ولا ما عارفش؟ عرفتي واحد الكارثه قال ولا ما عرفتش واش قال؟ دابا هذا عرفتي اش كيصحاب؟ دابا تيصحاب الطائرات كنمشيو كنزودوه بالمياه ديال البحر وكتجلس وكتبقى مريحه كتسنى شي نهار تاع الحرائق. هاد الطائره كتكون خاويه السي محمد، الطائره كتكون خاويه، واللي كيحكم عليها واش المياه ديال البحر ولا المياه العذبه عرفتي شكون اللي كيحكم عليها؟ وهو الموقع فين كاينه. الا كانت هاد الطياره اللي كطير تقريبا بواحد السرعه متوسطه ديال 600 كيلومتر في الساعه تقريبا، هذا هو المتوسط ديال هذا النوع ديال الطائرات. الا كانت كطير ب 600 كيلومتر في الساعه وكنهضروا على الجزائر بلد شاسع وكان اقرب نقطه ديال البحر، نتوما عندكم ساحل واحد اللي عندكم هو ديال المحيط الاطلسي. تصور معايا المشكل وقع في الجنوب، في اقصى الجنوب،
اقصى الجنوب كاين اكثر من 2000 كيلومتر، وقع شي حريق تما. يعني الطائره شحال كتهز هذيك الطائره؟ باش نقول لك كتهز 540 اطرو ديال الماء اللي كتهز بالضبط. كتمشي كتهز داك الماء، كتزود به في 10 ديال الثواني، لان التقنيا انا عارفه الطائره كيفاش كتخدم. 540 لتر ديال الماء اللي كتهز، كتمشي كتهزو وكتلوح هذاك الماء وكترجع. اذا بغيتي انت الطياره كتمشي ب 600 كيلومتر في الساعه، تبعوا معايا دابا حريق خدام، وتنوض هاد الطائره هادي وتكون نقولوا حنا غتكون في وهران، في قاعده في وهران، ولا غتكون في مثلا في الجزائر ولا شي حاجه العاصمه ياك. غتهز غتطلع شعلات عافيه لا قدر الله، غتمشي للبحر، غتعمر 540 اطرو ديال الماء. 540 اطرو ديال الماء راه هي لا شيء تقريبا. الا كان حريق كبير راه خصها تقدر مئات ديال المرات، وتطلع وتضرب تقريبا 3 ساعات او اكثر، لان كتمشي بواحد 600 كم في الساعه ما كتفوتاش، ماشي بحال الطائرات الاخرى التجاريه. وتضرب 3 السوايع وطرش ديك 540 اللي غادي ترش، لان لا شيء راه شويه. 540 لتر ديال الماء، ودير دومي تور وترجع تضرب 3 السوايع اخرين، حيت هي كتهبط كتحل عندها بحال واحد السطل تيهز الماء وتيمشي، وترجع عاوتاني تضرب 3 السوايع اخرين. يعني تمشي 3 وترجع 3 وتعاود تمشي عاد تلوح لنا حنا 540 لتر ديال الماء. وهاد العمليه خصها دار مئات ولا عشرات المرات على الاقل. اذا حنا حريق ما نطفيو على 6 شهور 7 شهور عاد نطفيو حريق واحد. واش عرفتي اش تقول؟ ما عرفتش تقول السي تبون. واش انت مطالع؟ واش فعلا انت رئيس فعلا؟ زعما سؤال اللي كيحكم على هادشي راه هو الموقع الجغرافي، ماشي المياه العذبه ولا المياه المالحه، حيت انت كتزودها. شنو كدير هي الطائره قبل ما كتطلع؟ نشرح لك كيفاش تخدم، تصنت مزيان واستافد بنادم ما عارفش تستافد. راه كتشوف اقرب بحيره ولا بحر ولا واد اللي يكون غارق وكتوفر فيه الشروط، يعني عنده واحد المساحه كافيه باش ان الطائره تنزل فيه وتهز، ماشي يكون ما غارقش ولا شي حاجه. اقرب مكان فيه الماء هو اللي كتهبط وكتهز منه وكتمشي، ماشي انت اللي كتحدد له واش الماء ديال البحر ولا المياه عذبه ولا ما كيف ما بغى يكون. لان ملي كيشعل الحريق لا قدر الله ما كنبقاوش نفكروا هذا الماء هذا ماء عذب ولا حلو ولا مالح ولا حار ولا ولا حامض ولا ما شنو هو، ما كنفكروش. هي اي ماء نقي ولا ما نقيش ولا مستنقع، حتى مستنقع كتهز منه اي ما كيف ما بغى يكون، اي ما كيف ما بغى يكون. وانت سي تبون كتقول لي كتزود مياه البحر. دابا انت باغي دير فيها زعما راك واعر وراك عميق وراك فاهم وعارف وداك الشيء، علاش كتحط راسك في هذه المواقف البايخه؟ علاش قرا شويه، استافد، ثقف. راه كاينه حاجه سميتها الثقافه العامه. نهل من البحر ديال المعرفه خويا، باز ليك انت والله الا باز ليك رئيس وعندك هاد المقومات وعندك هادشي كامل اصاحبي. ما كنشبعوش اخويا من الثقافه، نستافدوا ونعرفوا منا ومنا ونعرفوا من جميع العلوم وجميع. علاش اصاحبي علاش؟ وانت باقي تهضر بالطريقه هذه يوميا، كتزيد دير ضحكه في بلادك يوميا. جميل انت حادقه في المروك، لا المروك نديروا للمروك بلادك ودير بعينك. هادشي صاحبي مالك على هادشي هذا؟ مالك اصاحبي؟ مالك الوقت والله العظيم كون كنتي هادشي، هذا المجهود اللي كتخرج وهاد الطاقه اللي كتضيع مع المغرب، والله كون كنتي كتضيعها في شويه ديال الثقافه، كنقول لك ساعه في النهار تكون انسان سوي. كون على الاقل تكون انسان سوي ما يعاقبك حتى شي واحد. ولكن يا صاحبي لهاد الدرجه هذه، لهاد الدرجه كدير طائره كتقول عندكم نشريو ما عندكمش، ما عارفش الطائره كيفاش كتخدم وما عارف كيفاش كيتباعوا وكيفاش كيتنتجوا، كتقول نشريو حتى نشريو ولا عندكم. هادشي راه كدير ابيل دوفر وكدير طلب وكتسنى وكتشوف شنو الناس، شكون الناس اللي سابقينك. هادشي راه زعما انت راه عندك خبره في الطوابير، كتعرف الطوابير كيفاش كيخدموا. الطوابير هو اللي قبل منك ما يمكنش دوزو. فكذلك حتى في الشراء ديال هاد الطائرات راه كاين طوابير. هناك طوابير اصاحبي، هناك طوابير. كاين شركات وكاين دول وكاين يعني جهات اللي طالبه هاد الطائرات هذه بالنسبه لهاد الشركه اللي سميتها كنادير اللي كدير هادشي وكتسنى النوبه ديالها، لان عندها طلبيات. وكاين سنوات وتنجل تيطيب اللحم، يعني سنوات تبقى تسنى انت حتى تحرق البلاد كلها عاد شري الطائرات. ودابا وليتي كطلب فاش شعلت لي الحرائق. باش نقول لك واحد القضيه، طلب من واحد الشركه باش انها تكري ليه طائرات ديك الساعه. قال لي سنساليو الحرائق اللي كاينين في تركيا واللي كاينين في اليونان، وكان واقع على ما اعتقد لما خدتنيش الذاكره في رومانيا. ملي نساليو هادشي عاد نجيو لك حنا. شتي فين كتحطوا راسكم؟ شفتي الشو شي الفضيحه؟
قال بارك عليك. عاشت المملكة المغربية الشريفة ولا عاش من خانها ولا غالب إلا الله. إخوان، كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، وكنتمنى تكونوا دوزتونا وقت شيق، وكنتمنى نكونوا دخينا عرفنا شنو كيدور عنده في دماغه. وانا فعلا كنتسنى شي واحد فيكم يعطيني شي تعريف لهذا الشخص هذا، لان فعلا ما عرفتش كيفاش حاكم هذه البلاد وشنو كيدور عنده في راسه. كيحييكم خوكم طارق حجاب من قناتكم شوف الخبر، والسلام عليكم ورحمة الله.